السلام عليكم، كي دايرين؟ الهانيه عندكم فيديو جديد مع يوميات رابحه. اليوم ان شاء الله فيديو حماسي بالطاقة الايجابية. يا اختي اليوم ان شاء الله غنتحدى اختي المرض وغنوض ندير معك واحد الروتين حماسي. شوفيني كي دوزت نهاري كله صراحة فيه مفاجات ما كنتش عواله على شحال من حاجة وشاركتها معك. اليوم ان شاء الله كما كتشوفي دزت اختي البوطه هي الاولى، لان الصراحة اختي صبحت نهار اثنين مريضه، شكوى الله ما شكيت عليك، صبحت فيا الحلاقة مسخانه. المهم الحاجة كاع ديال الرواح كانت فيا نهار اثنين وثلاث صراحة اللي دوزت هاد المرضى هادي، الحمد لله على اي حاجة جاتك من عند الله مرحبا بها. المهم هنايا اختي كما كتشوفي معايا دزت اختي درت الفواطه ديالي، اييه درت الفواطه اختي وجمعت الراس جمعت النواضر، حيت اختك مدهصه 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 وحق الله لا نايضه بزز عليا. وكما كنقولوا الامهات غيفهموا هاد القضية ديال بزز عليك، راه ماشي انها بزز عليك زعما شي حد كيقول لك نوضي ولا لا، مسؤولية هي اللي كتفيقك هي اللي كتنوضك. فاش يوليو عندك الوليدات والله الا كيوليو عندك مسؤولية. شتي شحال هادي تقول لي نوضي وانا مريضه والله لا نطلق. تخيلوا معايا دابا هنا راه عاد شربت الدواء، تكيت شي ساعة د المكانة حسيت براسي الحمد لله بحال تفشوا ليا شي شوية. المهم قدرت نوض، قدرت هذيك الدوخه هذاك الركابي ديالك كيفشلوا عليك والله الا الحلاقم صراحة صعاب بزاف بزاف. وانا عندي المشكل ديال الحلاقم صعابين ليا، عرفتي فاش كيشدوني راه الا ما شربت لهمش الدواء ما تنبراش والله. ايوا المهم هنا اختي دزت هنا رديت اللوبيا كطيب من بعد ما مسحت البوطه، رديت اختي الغدا يطيب ليا. وهنايا دزت اختي غادي كنقول لكم ربحه مريضه هاد النهار، وهاد الجمعة اللي درت للراس درت لها بحال الجمعة ديال سميتها ديال الطنجيه، بحال بغيتي تصيفطي الطنجيه للفران هكاك درت لهاد النواضر هادو، حيت صراحة كان كيضرني راسي بزاف بزاف. تخيلوا عينيا ما كنتش كنقدر نحلهم والله الا دزت واحد المرضى خايبة هاد المرة صراحة. كان بدا فيا المرض شي يومين قبل في السيمانة، ولكن دوزت عاشوره وجات عندي لوستين شطنا وهداك الشيء، ولكن نهار اثنين اتمغط. ايوا المهم اختي بلا ما نبرزطك بهذا المرض، شكوى الله ما شكيت عليك ما شكيت عليكم. المهم غير شاركت معكم واحد شي شوية، فتشت عليكم قلبي وصافي. هنايا اختي دزت كنمسح الثلاجة بحكم عيط لي حسين قال لي راني جايب الخضرة. انا واحد شي شوية انا صراحة صونيت ليه قلت له فين، قال لي راني في السويقه كنتقدى. ايوا صافي عرفت راسي راه الثلاجة عندي موسخه. كنت صراحة نهار الاثنين كنت غنشارك معكم زعما روتين ديال نهار الاثنين فاش مشات لوستي كيفاش جمعت الدار كي صبحات الدار وداكشي، ولكن ما نعاودلكش اختي اصبحت مغطى. ايوا صافي هنا اختي جاتني الخضرة بعد ما مسحت الثلاجة وغسلت هذوك الشبيكات. المهم فكيت الدنيا رديتها كتشقشق. المهم ما درتلهاش شي مسيح ولا شي غسيل عميق، ولكن تنقات الثلاجة غسلت هذيك الدجاجة. اكثر شنو اللي كيكون موسخ عندي حتى الشبيكات ما كيتوسخوش، لاني كندير الخضيره بالميكات ديالهم ما كيتوسخوش، ولكن البانيو والدجاجه كتوسخ. صافي هنا حسين كما كتشوفوا اختي جاب واحد التقديه غزاله عجباتني انا، غير بان ليا النعناع وجاب ليا القزبر والمعدنوس والقرعه الحمراء، عرفتو تبارك الله عليه جاب ليا كل شيء. هنايا الملوخية غادي نقلبها نشوفها واش شارفه واش جديدة. واو فنه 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 زوينة بزاف، عرفتو واحد الملوخية ما نقولكش اختي صراحة. هاد السويقه حدايا راه فيها الخضرة كتحمق وزوينه والله. بالنسبة للبنات اللي في الزيتون اللي هنايا في مرجان وداك الشيء صراحة كنصحكم بها. الطاكسي راه كتدي فين ما بغيتي، راه يعني كاين transport. ايوا صافي هنايا اختي بديت في التقديه. المهم انا مازال هنايا ما كنستف، هنايا غير كنشوف، حيت قال لي شوفي شنو جبت باش حتى الا خصاتك شي حاجة محدي خارج زعما نزيدها لك. قلت له واخا، حيت غيمشي يتقدى السلعة ويعني قريب له الحال مالين السلعة فين غيتقدى السلعة قريبه له حتى السويقه، الا كانت خصاتني شي حاجة نقولها ليه. وهنايا شفت اختي جاب الزبيب حتى هو. المهم جاب خضرة كاملة، قلت له كلشي جبتيه، ما عندي ما نقول. حتى الثومه الصراحة جاب الثومه. المهم دار واحد التقضيه غزاله صراحة. البارح قال لي واش تخرجي تقضي، قلت له ما قدرتش، ال pharmacien هو الاخر، ما قدرتش البنات نمشي نجيب الدواء. وعاوتاني في العشية كنتسناه باش يجي هو يمشي يجيب لي الدواء، داير ما كيجيش بكري. واليوم اختي مشيت جبتو عاد وليت لاباس. انا من النوع لا ما شربتش الدواء ما غاديش نبرا. صافي اختي هنايا غسلت الشبيكات، من بعد ما غسلت الشبيكات ماشي معلك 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 صراحة الفرقة ديال الغدايد. ايوا صافي، وما الثلاجة البنات مسحتها غير مسيحه هكا خفيفة باش ما نكذبوش على الله، مازال حتى شي نهار عاد عاوتاني نجبدها نبرد فيها قلبي. صافي هنايا دزت اختي جبدت الشباكي، هنايا راه غسلتهم حطيت البانيو في بلاصتهم. صافي غنستف الخضيره ديالي ونحيدو علينا الكسل والملل، ونحيدو علينا اختي العكز، ماشي العكز الصراحة والله غير عيانه، وما هادشي الصراحة كنديرو بالفرحه. وتا دابا الصراحة كما كنقول لك دائما تضحكي ويعجبك الحال، ما تقنطيش، ما تشديش في خاطرك تقولي هادشي كتير انا مريضه وعلاش كندير هادشي وهذا. شوفي اختي هذه هي الدنيا، هذا هو الواجب ديال الام، اي ام هذا هو الواجب ديالها. ما يمكنش تكوني مريضه وتنعسي. انا بعدا هادي نقولها كنيشان. صافي هنا رديت خديره ديالي، اي حاجة خصها ترجع للثلاجه درتها. هنايا صراحة استعملت غير الميكات ديال الخبز، حيت هاد الايامات كنشري الخبز من الزنقة، كنتقادات البوطه الكبيرة، كان انا اصلا ما قداش نعجن الركابي اللي غيوقفوا يدلكوا الخبز، الله ما قاده. ايوا صافي هنايا الملوخية اختي شفت شحال عندي، لقيت اختي جاب 6 ديال الزلالك ديال الملوخية. ايوا صافي هنايا مطيشه، قال لي هنايا راه كاينه د la sauce وكاينه اللي هكا شلاضه. الصراحة درتها حتى هذيك اللي ديال la sauce درتها في الشبكة باش في الميكا غتخسر ولا شي حاجة، قلت حتى الغدا ولا هذا عاد نديرها طيب. هنايا الفلفله جاب ليا اللي غتقطع، حيت انا كنديرها في les sandwichs، كنديرها هكا في الشحمه، خبز الشحمه ملوي اي حاجة، وكنقطعها. هذيك الاولى اللي فيها الحموريه هي اللي غتقطع، الاخرى اللي simple الخضرة نخليوها للقلي، نخليها شي حاجة اخرى هكاك نعمر فيها الروز. المهم راه كيجيو فيها حويجات زوينين. ايوا صافي هنايا هاد البانيو هذا مسكين مسحناه وقديتو هكا. غادي نستف فيه البطاطا. واحد القضية اللي بغيت ندير اليوم غادي نجربها، نشوف بطاطا بلا ميكا واش كتخسر ولا لا. صراحة جربت الخضرات كلهم كانوا كيخسروا ليا، اما كيلواو خيزو خلاص مسكين كيلوا. المهم داكشي القرعة حتى هي كتدخلها الصفوريه، فاش كنديرهم في الميكا راه كيبقاو ليا مده، كيبقاو لي يضربوا لي حتى 2 سيمانات بعدا، ماشي بحال كدوري كتلقاي كلشي لوا. هنايا درت واحد الزويفه البنات باش غادي ندير البطاطا. انا صراحة الله البنات ما كنغسلش الخضرة، نجيكم الصراحة انا ما كنغسلش الخضرة، اللي وقفت عليها كنغسلها. حتى البطاطا واخا كيكون فيها التراب بعض المرات كنحاول حتى بيدي نحيد زعما داك التراب الا كان كثير. هذه بانت لي ما فيهاش تراب بزاف، درتها بحال هكا. والله ما عرفت واش تخسر واش ما تخسرش، المهم نجربو اي حاجة. شوفي دائما بقيت تجربي حاجة اللي ما عرفتيهاش جربيها، خسرات من الخير تعلمي، ما خسراتش راه زادت لك في العقل. صافي هنايا كاع الحاجة اللي بحال هكا، الحاجة اللي غليظة بحال الدنجال بحال الفكوس، يعني شي حوايج اللي غنحتاج يكونوا لتحت في المجر درتهم الفلفله. المهم كتحاولي تستفي خضيره ديالك باش كتكفاك الثلاجة. انا دابا هاد المجر هذا راه شحال من حاجة كيهز ليا بحال الربيع، بعض المرات ما كنقيش كنخليه في ميكتو كنديرو فيه. المهم كيعاون هاد المجر صراحة الله. ايوا صافي اختي هنايا كما كتشوفي معايا استفت كلشي. وهنايا اختي راني كنستف الخضرة وكنفكر والا جاتني السلعة دابا، حيت مشى يجيب هو السلعة اتاي السكر داكشي ديال الاخر اللي خاصني، واش نستف هاد الليلة. صراحة قلبت لقيت الطاسات ديال السكر موسخين، والله الا معلكين، كذبوا على الله معلكين. داكشي فين كندير السميده وداكشي ما يعجبنيش، خصهم يتغسلوا. وانا كيعجبني السلعة نردها على النقا، اي حاجة نقاد لها بلاصتها. وصافي هنايا البنات جات اختي ساره وصلت نوبتها، قلت لك عطيني يا اختي واش خوخه ولا شي هديه هذيك، والله ما عرفت شنو هي هذيك. ايوا صافي هنايا غسلت لها اختي، عطيتها تاكل. صراحة انا قلت غادي نعطيها هاد الخوخه وغتمشي بحالها، ساعة جلست حتى غسلت الفطيخه. هنايا قالت لي عطيني نعطي لمحمد، قلت لها محمد ما كاينش، مشى مع باباك للحانوت وحقو غنخليه له. عرفتو ما بغاش تحرك من حدايا، قالت لي لا. هنايا راه هبطات غير من الكرسي ودفعات الكرسي وجلست حدايا. كنت نقول لها غير سيري راه غيجي محمد غنعطيه حقه، كتقول لي لا bébé نمنم، bébé نمنم. ايوا صافي هنا استفسرت اختي مطيشه، غندخل هادشي كامل الثلاجة باش ندوز اختي لهاد الفطيخ. قولوا لي واش نتوما جبتوها اختي ولقيتوه قاصح؟ انا راه عرفتو شحال من حبه جاب حسين، وعرفتو راه داير كي الحجرة، راه كتجي تعضي والله الا ما حاولتيش تخلي سنانك في وسط منهم. هنايا راه كنغسلو تنقول له علاش ما جبتي، كنقول له علاش ما جبتيلناش العنب، علاش اسيدي ما جبتيلناش العنب، صافي بركة من هاد. ايوا ساعة يا اختي واخا نقرت شبعت ساعة صدقات حلوة وزوينه، ما نكذبوش الله، والله الا صدقات زوينة. صافي هنايا بنتي راه شافتني غير غسلتها وساليتها، جات لحدايا غنعطيها هي الاولى الذوق. هنايا باش كتقتلني صراحة كنقول لها زوين، كتقول لي زوين، واخا تكون حاجة خايبة مسكينه كتقول لي زوين. وصافي هنايا استفتو، لان الصراحة حسين صراحة بقوة ما مشى تقدى، جاب السلعة، قلت نخليه يبرد باش نسالي هادشي ونقصو. هنايا الصراحة الناس ما غنرد حتى حاجة لبلاصتها، ما غنرد سلعه، ما غنرد حتى حاجة، حتى ان شاء الله نجبد السطوله نشوفوا واش موسخين يتغسلوا، نشوف اي حاجة الا موسخه نغسلها عاد نرد السلعة. صافي هنايا شاركت معك اختي شنو جاب وشنو قلبت. انا صراحة كنت كنقلب نشوف، حيت اي حاجة جابها كيقول لي شوفي الا خصاتك شي حاجة نخرج نجيبها، لان هاد الايام كيتعطل اختي في الخدمة وانا معكازه، نكذب عليك معكازه انا على الحانوت والله. وهنايا جاب اختي الشوفان، بقيت كنقول له شنو بغيتي دير به، المهم بقيت كنسولو. هنا جاب لهم الشوكولاط للحليب، جاب هنايا شوية د الكركاع، ندوق انا الكركاع، انا كنحماق على شي حاجة سميتها الكركاع اللوز، تهنايا ليا. هنايا les couches صراحة البنات انا ما كيكفانيش paquet د les couches في الشهر، ممكن بنتي تستهلك حتى 3. بالنسبة للبنات اللي سولوني واش حيدات ساره les couches، ما بغاتش البنات، مازال ما كتستوعبهاش، مازال ما كتفهمش شنو هي حيدي les couches، كنخليتها ولكن والو. صراحة انا عذباتني داكشي، صافي رديت لها les couches، قلت لها خليك بنتي تتولي تفهمي باش ما نزيرش عليها، مازال ما وصلت عليها. ومنين دخلت اختي درت اليوتيوب كنقلب في الاطباء، صراحة خص من عام عاد تحيدي les، عامين عاد تحيدي les couches، عامين و6 شهور عاد تحيدي les couches. ايوا صافي هنايا اختي جيتك النهاية ديال الفيديو، بقيت كنتجمع معاك انا راه عرفتي تخليني نهضر راه ما نساليش معاك. المهم هنايا كنقول لكم السلام عليكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على les likes ديالكم، و bye bye عليكم حتى الفيديو.